حبايبي. J'espère que vous allez bien. وسي حاجة جيدة، صباح الخير يا ربي، ان شاء الله تعقبوا une journée magnifique pour tout le monde يا ربي بدون مشاكل. اول حاجة نبدا بها المخلوقه تاع البارح هذيك اللي راح commenter، مخاليق مش مخلوقه واحده، بزاف. واش بيكم commenter خليتوا السلعه، تهضروا على السلعه، على الصاك، حوايج يخصوا بكم، ورايحين للصندوق تهضروا على الصندوق غير عرفتوا له واش راكم تهضروا. وحده قالت لي كور changé ت الصندوق المدود، الله يدود راسك ان شاء الله ولسانك. انا الصندوق دوك ن changer ه، y a pas de problème. وفمك الخامس هذاك كيفاش راح ندير له انايا؟ تهضري هضره كيما هيك تحشميش. هذا صندوق هذا حنا قعدنا لكم في le thème تاع les années 30 40، parce que ال sac تاع les années 30 و 40. جبنا هادو الفاليزات حطيتهم وحطيت فوقهم ال sac باش تفهموا زعما. وهذه فيها ريحه تاع ma grand-mère، هذه فاليزه عباك. شوف نتحداك كان تجيبي لي la valise هذه كيف كانوا يسموها في وقتها، نعطيك الحانوت complet. كي قلتي لي مدوده، واش دودها؟ ها خير من فمك. ها مازالت en bon état، الله يبارك. شوفي ما شاء الله، ها شوفي قلت له مدوده. هضروا على السلعة، تهضروا على واش داكم بها. المهم واني ما حبيتش ن bloquer ك بالذمه باش يضحكوا عليك الناس هذوك يشوفوك في les commentaires. صندوق صندوق الله ان شاء الله. قولها له والله غير تجي روح. هاو تيرق عندكم وقت ما شفتوش. يدود الطوابق ان شاء الله. صح جبنا لكم موديل جديد غير. هذا سقساوني عليه بزاف والناس بزاف راه يخلط في الهضرة ويقول هذا ما هو فرنسي ما هو طلياني ما هو من la Grèce. هذا امريكاني، la marque هذه امريكانيه مكتوبة نيويورك قدامكم، ها نيويورك depuis 1937، ولا يجي من الالمان، كاين l'usine تاعو في الالمان. Parce que السلام ورحمة الله، la garantie تاعو plus que 5 ans. هذا بيه بال lisseur تاعو séchoir، وال lisseur تاعو كلش بالسيراميك. ها هو هذا السيشوار وحده، هذا السيشوار وحده اللي وصاتني على اللي الشعر، راني جبتو لك بالسيراميك. كاين زوج، كاين شي حبات. ها هو الناس اللي جاو هكذا وما لقاوهمش، هانا جبناهم ب la vapeur، fer à repasser ب la vapeur بالماء، هانا جبنا منه ثاني. كاين جوج حبات، ثلاثة. و واش كاين؟ كاين les brosses، كاين voilà. هذا ما كان. انا درت فيديو غير على جال مولات الصندوق هذيك، برك الله يصندق راسك. السلام عليكم، très bonne journée tout le monde.